بيسو بدها ترسم ميكي ماوس على وشها. طلبت منكم بالفيديو الماضي تحزروا شو الرسمة اللي يا ترى بدنا نرسمها، بس اليوتيوب عم يوقف التعليقات ما بعرف ليش. شوفوا الرسمة طلعت حلوة، أنا حسيتها ما بتشبه الميكي ماوس كتير. كتبولي رأيكم بالتعليقات.